مصر الذي قال عنها رسول الله صلى الله عليه وسلم: أهلها في رباط إلى يوم القيامة. من يقول عن مصر أنها أمة كافرة؟ إذن فمن المسلمون؟ من المؤمنون؟ مصر التي صدرت علم الإسلام إلى الدنيا كلها، صدرته حتى إلى البلد الذي نزل فيه الإسلام. حكايتنا النهاردة عن مصر أم الدنيا. مصر ذكرت في القرآن. مصر عمرها ما كانت شحاتة. مصر الحمد لله ربنا حميها. مصر أم الدنيا، خير جنود الأرض. مصر في هوجة شغالة اليومين دول من إخواتنا في السعودية وإخواتنا في الكويت، اللي بينا عروبة وأخوة ودم. إيه المشكلة لما يكون عندنا أزمة اقتصادية تقف جنبي؟ وبعدين دي أزمة عالمية، وإحنا يا موقفنا مع إخواتنا العرب وعلى طول واقفين في ظهر بعض. إخواتنا في الكويت اللي بيقولوا علينا شحاتين، كانت مصر تبعت العمالة والمدرسين والأطباء والموظفين لمساعدة الأخوة بالكويت بأجور مدفوعة ومدفوعة من مصر. افتكروا كده، حرب الخليج مين اللي كان واقف بيحارب عشانك؟ احنا المصريين. والله جنودنا المصريين. اخواتنا السعودية بيقولوا علينا شحاتين. كنت فين انت قبل البترول؟ اقول لك انا، حدثت مجاعة وامراض باراضي الحجاز، فاصدر توفيق نسيم رئيس وزراء مصر اوامر فورا بارسال مراكب تحمل الالاف الاطنان من الدقيق والمواد الغذائية والاف من الجنيهات المصرية لاخواتنا في السعودية. اول طريق مسافلت من جدة الى مكة المكرمة كان الاسفلت هدية من مصر. اخواتنا في ليبيا كانت جزء من وزارة الشؤون الاجتماعية المصرية. كل ده كان دعم وواجب وطني لأشقائنا العرب. احنا اللي واقفين مع القضية الفلسطينية. التاريخ فيه حاجات كتير. مصر فاتحة ايديها لأخواتنا السوريين وأخواتنا السودانيين وكتير من الأفارقة على أرض مصر. اسأل على جامعة القاهرة، اتخرج منها ملايين من أخواتنا العرب من غير أي مصاريف. جامعة الأزهر فاتحة أبوابها لإخواتنا المسلمين في كل العالم. عمرنا ما قفلنا أبوابنا في وش حد. انت عندك بترول ودولارات، ربنا يزيدك، واحنا عندنا الأمن والأمان وستر ربنا وروح وعزيمة مش موجودة في أي حتة في العالم غير في مصر. مصر الأمان لكل الدول العربية، وأنا مش عايز منك معونة وصدقة ومساعدة، بس أنا هفضل في ظهرك وده واجب عليا لأن مصر الكبيرة. ارجع للتاريخ وانت تعرف مصر مين. ما تنسوناش في اللايك والكومنت، ولو عجبكم الفيديو فعلوا زر الجرس.